هلا حبايب قلبي الغوالي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. ياسين تحداني، قال هذا ال game بالمستودع اخذ الاول وانا اكثر واحد اجيب كلات. طبعا اذا فاز بهذا ال game راح اعطيه جائزه، بس ما اقول له شنو الجائزه. اذا اخذ اول وهو بالمستودع الاول يربح الهديه. تعالوا خلينا نشوف. يلا يلا يا بطل، هسه انت كاتل 7، خلينا نشوف. 10. 10 كاتلين. اذا تاخذ ال game والله وكفو، كان هذا game الياسين، هذا ال game. اي بس هذه انا بشتري 25. بابا ها، من افوز تعطيني 5000. 5000؟ اعطيك اكثر من 5000 والله. يلا يلا. يلا يلا، اخذ ال game، اخذه، خل اعطيك جائزة، والله اعطيك جائزة اذا تفوز، يلا. إيه، والله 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 والله. يلا بطل، كاتل 9 هسه انت حاليا. هذا صاحبك، عوفه، ما عليك بي، ما عليك بي، واحد كتلوك ذولي. اجي البيع. يلا بطل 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 بطل، انتو اعلى. ابي بوطاي. اي جماعتك بوتات. كل البوتات صح، بس بوتات بوتات هذولي طلعوا بوتات. يلا يا بطل، والله وكفو، والله وكفو، 10 لاصل 18. أوي، أوي. والله راح احضر لك فد مفاجأة، بس اغلب ال game. يلا بطل، والله وكفو، 11 من اصل 22، بطل 12 من اصل 24. ارجع عالج. يا هذا والله، هذا والله وجهي. بطل. شلون باقي وجهي الخالي، شلون باقي با شلون باقي. بطل 13، بطل، والله وكفو من ياسين، 15 من اصل 28. ال game يطبخ على نار هادئ، وابو الايس البطل راح يشوفهم الاول وراح يربح جائزة وياي مفاجئة، واخر game راح اشوفكم الجائزة راح يربحها ياسين. بابا شلون بطل بطل بطل، هم ديبو من عندك، والله والله هم ديبو. والله شو بوتات هذول وجهي الخالي. يلا يا بطل، حلو، 16 من اصل 32. يا وراك. وجهي الخالي، وجهي الخالي، وجهي الخالي. وياسين تعصب، وحاليا هو فايز، وبقوا 7 كلات، وياسين كاتل 16 البطل. والله والله هم بيقتلون وجهي الخالي، وجهي. وياسين تعصب من ورا جماعة البوتات. ياسين تعصب، حقه. حقه. حقك تتعصب، جماعتك بوتات، جماعتك البوتات. يلا هذا بوت. بطل. تعال اطلع عليك، اطلع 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 اطلع. بطل والله، بطل والله، بطل. هاي ايش قد؟ 19 kill، 19 kill يا بطل، والعشرين 21 kill، والله بطل، بعد لك kill، وياسين فاز. وتعالوا خليني اشوفكم ايش ربح ويا ياسين، وهو بالصورة طبعا، وبطل ابو الايس كتل 21 كتلة من اصل 40، يعني جماعته كاتلين 19. وتعال خليني اشوفهم الجائزة. وهاي الجائزة مال ياسين، ربح ويانا مسبح بمناسبة الفوز بالبوبجي 21 kill بالمستودع، وانا تحديته وجبت له هذا المسبح، وياسين تدلل وهسه نفتح لك المسبح. يلا. هاي من الفرحة مال المسبح. تدلل والله تدلل. يلا فتحة، يلا سووا لنا like حبايبي، فضلا وليس امرا، سووا لنا like وسووا لنا مشاركة للمقطع.